اكو صداقات اليوم بالوسط الفني، صداقات حقيقيه، صديق حقيقي؟ لا. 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 لعد شنو، في زماله؟ ايه، مصالح. ما ايش؟ مصالح. مصالح، لكن صداقه حقيقيه ماكو. لا، ماكو. ليش؟ ماكو هالمحبه ايام زمان، ما لهن تلقى ماكو محبه. تتوقع ليش؟ competition اللي هي المنافسه. المنافسه هي اللي خلت انه تنعدم الصداقات الزينه. ماكو صداقه. الصديق انت اليوم، انا اذا صديقك ما جاملك حبيبي وحياتي ووراك احكي عليك، ماكو صداقه. وانا صديق. او اقطع رزقك. او اقول لك انا اليوم انت اخوي واحكي عليك، او قطعان الرزق، بعض الفنانين حرام يقطعوا رزقه بالحفلات او الحمد لله ما صارت وياي، انا يعني بعيد عن هذا المجال. حكينا به النوادي الليليه.